شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. وياكم حسن التميمي. اليوم جايب لكم تحديث اللعبة عفوا، بس للايفون. اما اذا انت اندرويد اسبوع ويجي التحديث ام 6 ايام. تابع الشرح وياي، كل شي ما يراد له. خليكم الموقع اسفل الفيديو. تجي هنا شباب، تحمله، تدوس على هاي الكتابة. هذا مو قوي انجليزي، كاتب لك هنا تحميل، ما اعرف. المهم اول ما تدوس عليه تحمله. انا اندرويد ما اقدر احمله، اما انت اذا ايفون راسا راح تقدر تحمله بكل سهولة. بالنهاية لا تنسى الاشتراك بالقناة زائد لايك. كان معكم حسن التميمي.